Salam alaikum, les élèves de deuxième année bac. Surtout la branche Sciences Maths et la branche PC. اليوم جينا إن شاء الله نديرو une application à l'électricité ou surtout la leçon de RC. خدينا par exemple National Sciences Maths 2009 normal. زوين موضوع طريقة زوينة خاصنا نخدموه. تنصح les élèves ما يشوفوا هاد لا فيديو وما يشوفوهاش كاملة حتى يمشي يتيستي راسو في هاد لا بارتي RC في l'électricité 2009 Sciences Maths normal باش يستافد أكثر. Donc, غادي نبداو. Le condensateur est utilisé dans la fabrication de beaucoup d'appareils électriques, en particulier le récepteur d'ondes électromagnétiques. Le but de cet exercice, c'est d'étudier la charge d'un condensateur et mettre en évidence le rôle d'un dipôle RC dans l'un des étages d'un récepteur d'ondes électromagnétiques. On va voir la partie RC, باش يكون la vidéo قصيرة. Premièrement, étude de la charge d'un condensateur. On réalise le circuit de la figure 1. On a déjà. Générateur idéal de force électromotrice. Résistance R égale à 100 ohms. Condensateur de capacité C inconnu. Interrupteur K. Le condensateur non chargé. On ferme l'interrupteur à l'instant T égale à 0. Établir l'équation différentielle d'évolution de la tension UC. مرحبا. Donc, أول سؤال عندنا هنايا. عندنا في la partie 1. عندنا la partie 1 هي. La première question c'est l'équation différentielle, vérifiée par UC. 2 points. Tout d'abord, je trace les tensions. Donc, I va vers le bas. Donc, UR va vers le haut. Ou UC va vers le haut. Car ce sont des récepteurs. Toutes les équations différentielles, comme la loi d'additivité, des tensions. La somme des récepteurs UC plus UR égale le générateur E. UC UR c'est R fois I est égal à E. Donc UC plus R هي C DUC sur DT égale à E. L'équation différentielle vérifiée par UC. Maintenant la deuxième question. La solution de cette équation s'écrit sous la forme d'Ekshi. Montrez l'expression. Donc, on a le prof, on a la forme d'UC. Dans la question 1, 2. On a la forme d'UC. S'écrit sous la forme de A. Facteur 1 ناقص expo moins T sur taux. Ou qu'elle y a montré que 2 points. Alors, on a ln d'IL E moins UC. S'écrit sous la forme moins 1 sur taux fois T plus ln de E. Deuxième. Donc, pour montrer cette expression, il faut d'abord afficher E هنا. هنا ما عندناش E affiché. وعندنا A inconnu. ما كاينش هنا. Donc, أول حاجة غادي نمشي نقلب على A شكون هي. باش نعرفها في l'expression ديال UC من بعد ندوز هاد l'étape. Donc, أول حاجة أنا عندي l'équation différentielle déjà وعندي la solution. Donc شنو غادي ندير؟ خاصني ندير la dérivée ديال la solution ونغومبلاسيها في l'équation différentielle. dérivée عندي الأقواس غنشر. Donc أول حاجة غنشر UC. غتولي عندنا هي A ناقص A expo moins T sur T. Donc dérivée de UC غيكون عندنا DUC sur DT تيساوي dérivée de A c'est 0 حيت عندنا constante fois فلاصون. هذه اللي هنايا عندنا غتخرج ها هي ناقص 1 على طو كتهبط في l'exponentielle في dérivée expo moins T sur T. Donc, je vais vous dire 1 sur T fois A fois expo moins T sur T. Donc, je vais vous c'est DUC sur DT. On va les deux expressions. Je remplace dans l'équation différentielle. Si je remplace les deux formules, je vais A ناقص A expo moins T sur T plus RC fois 1 sur T fois A expo moins T sur T égale à E. Donc, je factorise par A expo moins T sur T facteur. إذا حيدتي هذه من هنايا غيشيط لنا هنايا موان 1 هي وهنا غيشيط لنا RC fois 1 sur T ها هو زائد A ناقص E égale à 0.
Pour que cette équation soit vérifiée, خاصنا deux conditions يتحققوا. شكون هما؟ خاصنا A ناقص E تكون كتساوي لنا 0 وناقص 1 زائد RC فوا 1 sur 2 كتساوي لنا 0. شنو كنفهموا منها؟ على أن A غنلقاوها كتساوي E و طو غنلقاوها كتساوي لنا R فوا C. Très très bien. Donc la solution UC devient غيولي عندنا UC كيساوي هذا غيولي عندنا سو فورم ديال E فاكتور ديال 1 ناقص اكسبو موان تي سور 2. تري تري بيان. دابا نقدر نخدم. دابا خصني نشد هاد ليكسبرسيون هادي ونردها بحال هادشي اللي عندنا هنا. تو دابور عندنا او موان يو سي يعني خصني نشر هذاك الشيء. دونك لا بروميير ايتاب حنا درناها دابا غندوزو لا دوزيام ايتاب. لا بروميير ايتاب حنا ديناها من هنا دابا غندوزو لا دوزيام ايتاب. شنو غادي يولي عندنا يو سي كيساوي هو او ناقص او اكسبو موان تي سور 2. غادي نحقق هذه او موان يو سي يعني يو سي غنجيبها هنايا غتولي عندي انا هنا او موان يو سي تتساوي هذه جات هنا اللي غتمشي هنا غتولي عندنا هنايا او فوا اكسبو موان تي سور 2. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندخل لا فونكسيون الين. لا فونكسيون الين هنا غتكون اونتر بارونتيز ولا فونكسيون الين هنا غتكون اونتر بارونتيز. تري بيان. دونك هنايا غيبقى لك الالين هو الالين ديال شكون ديال او ناقص يو سي اونتر بارونتيز الالين في البرودوي كيولي صوم بمعنى غيولي عندنا هنا الان ديال او ناقص الالان ديال اكسبو موان تي سور 2. حنا عارفين بان الالان هو الريسيبروك ديال الاكسبونونسيال غيمشيو غيبقى لك في الاخر هنايا الان ديال او ناقص يو سي اونتر بارونتيز كيساوي نسبقها ديال الاولى يعني موان زا سور 2 فوا تي بلس الالان ديال من ديال او. تري تري بيان. مزيان. دابا غادي ندوزو لا كيسيون نيميرو 3. La courbe représentée par la figure 2, traduit la variation de la grandeur ln en fonction de temps. En exploitant cette courbe, trouver la valeur de E et celle de taux. Très très bien. Alors, on sait comme دائما في يكون عندنا les courbes linéaires ou bien infimes كنشغلوا عليهم les fonctions ديالهم. يعني ملي غنجي انا هنايا la question 1 3 شنو غنقول؟ هذه ديجا عندي. غادي نقول بان la courbe la courbe est une fonction. La courbe est une fonction qui dira affine. Est une fonction qui dira affine. بمعنى s'écrit sous la forme على أن الالان ديال من ديال او ناقص يو سي يعني y ديالها تيساوي لينا شكون؟ واحد كا فوا تي زائد بي. سو فورم ديال فونكسيون لينيير. ومن بعد كنلقى بأن ليكريتور ديالها بحال ليكريتور لي مونطريت وغندير باغ analogie. Très bien. Donc, par analogie, par analogie, أنا deux points. نخدم أكولات. إذا شنو كتعني analogie كنقارن يعني ناقص واحد على طو شكون هو كا و إلين ديال أو شكون هو بي. بمعنى غادي يولي عندك أنت هنايا ناقص واحد على طو تيساوينا كا لي كويفيسيون ديريكتور و الان ديال او كيساوينا شكون؟ كيساوينا بي. شكون هو بي؟ هو هاد لو بوان اللي عندنا هنايا. اذا هنا شنو غنفهموا انا وياك؟ على ان طو كتساوي لينا موان زا سور كا وهنايا الا بغينا نحيدو الالان غندخلو اكسبونونسيال يعني غندخلو اكسبونايا وغندخلو اكسبونايا غتولي عندك او كتساوينا اكسبو بي. اذا شنو غيوقع لك هنايا؟ غيولي عندك طو كيساوي ناقص كسر واحد ها هو وهنا غنديرو انا وياك لو كويفيسيون ديريكتور. لو كويفيسيون ديريكتور غناخدو هاد لو بوان 1.5 صفر دونك غادي ناخذ انا هنايا 1.5 0 ناقص وغادي ناخذ واحد غناخذ هنايا واحد وهنايا 0.5 غير ما ننساش هادشي اللي لتحت نضربو في 10 لا بيسونس موان 3. علاش؟ حيت عندنا لو طون بالميلي سكوند وهنا غتولي عندنا او كتساوينا شكون؟ اكس او 1.5. تو كالكول في دون ان طو كتساوي لينا 10 لا بيسونس موان 3 غتعطيك هذه 10 لا بيسونس موان 3 سكوند والاو غتعطيك هي 4.48 فولت. مزيان. Très bien. La question suivante. 1,4. On désigne par EE l'énergie emmagasinée dans le condensateur à l'instant T égale à taux. Et par EE max à sa valeur maximale. Calculez la valeur du rapport EE sur EE max. Très très bien. يعني البروف شنو بغا يدير؟ بغا يحسب لينا EE à l'instant T كتساوي لينا طو EE à l'instant T كتساوي طو على EE max. بغا يحسبوا هاد لو رابور شحال كيساوي.
اول حاجه غنمشيو نقلبوا على او ماكس ساهله. او ماكس ساهله شكون هي 1 على 2 سي فوا يو سي ماكس او كاري اللي هي شكون اللي هي 1 دومي سي او او كاري. هادشي كلشي كيعرفو علاش لان لا فالور ماكسيمال اون شارج دان كوندونساتور هي او. غادي نمشيو انا وياك هنايا غادي نمشيو نقلبوا انا وياك على او لوغسكو تي ايكال طو. شنو غتساوي ليا ليكسبرسيون ديالها دون فاسون جينيرال هي 1 دومي سي فوا يو سي او كاري. افيك يو سي شكون هو الاو فاكتور 1 ناقص اكس بو موان تي سور طو. دونك الا بغيتي يو سي ا لانستون تي كتساوي طو حيت بغيتي انت هنا او ا لانستون تي كتساوي طو يعني خاصك هاد يو سي لوغسكو تي كتساوي لينا طو. تري بيان اش غادي يولي عندنا غادي يولي عندنا هو الاو فاكتور 1 ناقص اكس بو موان زا لو تو او كاري. تري بيان يعني هاد ليكسبرسيون اللي عندنا هنايا غتولي عندك ان او لوغسكو تي ايكال طو ايكال à 1 demi c e au carré facteur 1 ناقص x pour moins 1 au carré. Maintenant, je remplace هنايا غيولي عندنا e lorsque t égale à tau divisé par e max égale. Donc غنديرو هنا le quotient الفوق غيبقى لك شكون غيبقى لك 1 demi c e au carré 1 ناقص x pour moins 1 au carré والتحت غيبقى لك هنايا 1 demi c e au carré. هادشي غيتسامبليفي لك هذا غتمشي مع هذا هادي غتمشي مع هذا هادشي غيمشي مع هادشي. اشنو غيبقى لك في الاخر غيبقى لك اسيدي هو 1 ناقص اكس بو موان زا لو تو او كاري. هادشي اللي حسبتيه بكالكولاتريس غتلقاه 0.4 ou bien 40%. Très bien. La question 1.5. Calcule la capacité C' du condensateur C' qu'on doit monter avec le condensateur C précédent pour que la constante de temps devienne τ' égale à τ sur 3 en indiquant le type du montage. واش سيري ولا باغي. Très bien. أول حاجة باش تفهم مزيان دابا حنايا هاد لو سيركوي ما يبقاش عندنا فيه سير دا غيوليو فيه جوج غير حنا ما عارفينش واش مونتي اون باراليل ولا مونتي اون سيري. المهم انا وياك غيكون عندنا هنا واحد الكوندونساتور اللي فيه سي اك وهنا عندنا ار وهنا عندنا لو جينيراتور عادي غيبقى لك هايدا. ولكن اللي عطاك الاستاذ اللي غنوصلوا ليه لا كونديسيون هي ان طو بريم خصها تكون كتساوي لينا طو بريم كتساوي لنا طو سور 3. دونك جو رومبلاس طو بريم في هذا لو سيركوي الجديد غتولي عندنا هي ار فوا سي او بطبيعه الحال وطو في هذا السيركوي القديم عندنا هي ار فوا سي لو تو سور 3. Donc je simplifie par R حيت la même résistance غنلقاو بان CE كتساوي لنا C sur 3 inférieur à C وبما ان CE diminue automatiquement غنفهموا بان لو مونتاج غيكون عندنا en série لان لو مونتاج en série هو اللي كينقص من لا كاباسيتي. Donc la question الاولى لو مونتاج لقيناه فين غنمشيو دابا بما انه مونتي اون سيري يعني 1 على سي او تيساوي لنا 1 على سي زائد 1 على سي بريم. انا جو شارج سي بريم يعني 1 على سي بريم تيساوي 1 على سي او ناقص 1 على سي. بما انه 1 على سي بريم بما انه سي او لقيناها شكون هي سي سور 3 قلبها عطاك هي 3 سور سي ناقص 1 على سي هي شحال هي 2 سور سي. اذا سي بريم شنو غتكون عندنا هي سي سور 2. سي ما عندناش في ليكزارسيس ولكن في التمرين الاولاني نقدروا نسي شكون هي طو سور ار يعني غيولي عندنا طو سور 2 زير وغتلقى هادشي شي حاجه بالفراغ. السلام عليكم داير ما حسبتهاش افيك طو كتساوي لنا ار سي. تري بيان بون كوراج.